Allison, can you explain what internet is? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساينتست المستقبل، أهلا بكم. قبل أي حاجة وحشتوني جدا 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 جدا. بشكركم جدا على تفاعلكم في الفيديو اللي فات، لأن هو ده اللي حفزني إني أعجل في تنزيل الفيديو ده. عشان كده قررت إني أعمل فيديو بيتكلم عن موضوع مهم جدا، الإنترنت. بجد إيه هو الإنترنت؟ الشيء اللي بيتصفحه تقريبا كل البشر يوميا. أنت نفسك يعني يا صاحبي أو يا صاحبتي بتستخدمه في إيه؟ أنا الصراحة أتوقع إن أنت بتستخدمه في تصفح مواقع، أو تتكلم مع حبايبك، ترفع فيديوهات علمية على اليوتيوب عشان تنفع الناس وتلاقي ناس جميلة كده كاتبة لك تعليقات حلوة زيها كده تفرفش عليك يومك. بس بالرغم من كل ده عمره ما يخطر في بالنا مين اللي اخترع الإنترنت أو جه منين وإزاي وصل للشكل ده. عشان كده يا صديقي أو يا صديقتي قررت إن أنوب عنك أو عنك وعن كل مشتركين القناة في السؤال ده وأجاوب عليه كمان. عشان كده ما تروحش في أي حتة إلا لو إذا رحت تجيب كوباية شاي وترجع تاني علشان تركز معايا كويس، وتشترك في القناة لو أنت مش مشترك، وتدوس على زرار اللايك. ويلا بينا نبدأ على بركة الله. مبدئيا كده خلينا نجيب طرف الخيط من الاول خالص، يعني بالظبط كده قبل 1957 كانت الكمبيوترات ساعتها بدائيه ومعموله علشان تنفذ مهمه واحده بس، بل وكانت برضو بتاخد وقت طويل جدا، وكان اسم الطريقه دي باتش بروسيس. طبعا اضطرينا نطور الموضوع شويه لان الحرب العالميه الثانيه دخلت، فاحتاجنا حاجه تعالج اسرع شويه، فطورنا اجهزه الكمبيوتر اللي عندنا وخليناها كبيره جدا. هي كانت بتاخد فتره اقل شويه بس كان فيها عيب، كانوا المطورين بيتعاملوا مع اجهزه الكمبيوترات دي بشكل غير مباشر، وده الصراحه كان قمه في الرخامه، مزعج جدا. بس لما جت بقى سنه 1957 كل شيء تغير راديكالي. فريق من الفيزيائيين كان من ضمنهم ريتشارد فينمان وزملائه ما كانش عاجبهم الطريقه دي خالص في الكمبيوترات. كانت بتاخد فترة طويلة جدا ما بين 4 شهور أو أكتر عشان تحل مسألة رياضية واحدة بس بتتكلم عن الانفجار النووي. في حرب عالمية يا بابا وقنبلة ذرية وليلة كبيرة. فقرروا إن هم يعملوا فكرة شيطانية. فكروا إن هم يفصلوا أجزاء من الكمبيوتر الرئيسي ويوصلوه بكمبيوترات بس أصغر شوية، بحيث إن كل جهاز يعمل جزء لوحده من العملية الحسابية، والجهاز الكبير هو اللي يجمع المسألة كلها ويطلع النتيجة. والطريقة دي كان اسمها تايم شيرنج. وطبعا زي ما كان زمان الجهاز لما كان بياخد حوالي 4 شهور عشان يحل مسألة واحدة، بقى بياخد نفس الفترة بس بقى بيحل مسألتين أو أكتر. ومن هنا كانت دي البذرة اللي فرعت منها الإنترنت. مش هنطول بيك قوي بقى، هنطلع بيك بقى قدام شوية، أيام الحرب الباردة، لما الاتحاد السوفيتي قرر إنه يطلع أول قمر صناعي ليه سبوتنيك 1. طبعا أمريكا اترعبت. معنى الاتحاد السوفيتي يعمل حركة زي دي معناه إن ممكن في أي وقت تقوم حرب نووية. طبعا أمريكا اتجننت. القمر الصناعي يسرع من وتيرة الأبحاث اللي كان بيقوم بيها السوفييت، خصوصا بعد ما امريكا اكتشفت ترسانات ومخازن لصواريخ نوويه بعيده المدى في كوبا. كارثه من اكبر الكوارث اللي مرت بيها امريكا ايام الحرب البارده، واللي كانت معروفه بازمه الصواريخ الكوبيه. دي بقى كانت الاسباب اللي خلت امريكا تخاف من حدوث اي هجوم نووي، ان الحرب النوويه دي كان ممكن تخليها تخسر بياناتها وابحاثها، فده خلاها تندفع وتفكر في مكان تحفظ فيه بياناتها وابحاثها، وعلشان كمان تبقى متقدمه تكنولوجيا عن عدوتها، وفي نفس الوقت تكون طريقه يستخدموها علشان يمارسوا ابحاثهم بكفاءه وسرعه حتى لو كان في حرب نوويه. وعلشان كده قررت الحكومه ان هي تعمل نظام تواصل بين الكمبيوترات وبعضها، يعني كانوا عايزين يعملوا كمبيوترات متوصله ببعضها ده بتشارك في حل مشاكل وعمل مسائل في وقت واحد، وفي نفس الوقت يبدلوا البيانات بينهم وبين بعضهم بشكل آلي، لان الكمبيوترات زمان كانت عباره عن كمبيوترات متوصله بكمبيوتر مركزي واحد هو اللي بيتحفظ عليه كل حاجه وهو اللي بيشيل الليله كلها. فلو في حاله هجوم نووي الكمبيوتر ده جراله اي حاجه خلاص بقى على الدنيا السلام. لكن لو كمبيوترات من نفس النوع اتوصلوا ببعض وبقوا بيتبادلوا البيانات ما بينهم، ونفس البيانات والابحاث محفوظه عليهم كلهم، لو كمبيوتر منهم او اكتر حصل له هجوم نووي الباقي يشتغل عادي جدا وما يتاثرش العمليه. طب سؤال كده، الكمبيوترات دي هنوصلها ببعضها ازاي؟ ما هو اكيد مش هنوصلها بأشعة الراديو. ليه؟ بص، اشعه الراديو لما اي بيانات بتتبعت عن طريقها، سواء عن طريق التليفون او التلفزيون او اي حاجه من دول، بتتنقل ازاي؟ اشعه الراديو بتطلع من الجهاز محمله بالبيانات اللي هي مبعوثه بيها، تفضل تنعكس على الارض والغلاف الجوي لحد ما توصل للجهاز التاني. لكن بقى في حاله لو حصل هجوم نووي لا قدر الله، ساعتها الغلاف الجوي هيتاثر ومفيش اي حاجه هتتبعت بقى قابلني. فهم بقى فكروا في ايه؟ قال لك احنا هنستخدم اشعه قصيره المدى، يعني بتبعت لمدى قريب يعني، وهنحط كذا جهاز على مسافات يعني قريبه من بعضها، ويشتغلوا بالطريقه ايه اللي احنا قلنا عليها، متوصلين ببعض ويتبادلوا البيانات. علشان كده الحكومه الامريكيه اسست وكاله اسمها ارباث. كان شغله الوكاله دي ان هي تدرس الافكار اللي احنا قلناها من شويه وتحولها من كلام على ورق لواقع ملموس، واللي اسمها حاليا اتغير وبقى ضربه.
المهم سنة 1962 جاء دكتور مكتب معالجة البيانات في وزارة الدفاع الأمريكية بروفيسور ليكلايدر. الراجل ده اقترح بناء شبكة بتربط بين حواسيب المهندسين والباحثين والعلماء ببعضها البعض، وبالفعل حطت وزارة الدفاع ميزانية هايلة علشان تنفذ الكلام ده. وبالفعل سنة 1969 نجحت إن هي تعمل شبكة لإرسال الرسائل، بس كانت على قدها وقتها، بتربط بين حواسيب موجودة في عدد قليل من الجامعات زي جامعة UCLA وجامعة UCLA اللي موجودة في سانتا باربرا وجامعة ستانفورد جامعة يوتا. وكانت الشبكة دي اسمها ARPANET، كانت أول شبكة في العالم لنقل الرسائل والبيانات. وتم إثبات نجاح الشبكة دي في إرسال المعلومات لما نجح البروفيسور ليونارد سنة 1969 في إنه يرسل أول رسالة عبرها من جهاز حاسوب في جامعة UCLA لحاسوب في جامعة ستانفورد. وقلنا في الحلقة اللي فاتت إن محتوى الرسالة كان جملة لوج إن، واللي اتبعت منها أول حرفين بس بسبب أخطاء تقنية ارتكبها المؤسسين. قلنا الكلام ده في الحلقة اللي فاتت، ارجعوا لها. بس ده مش معناه إن التجربة فشلت، لا بالعكس، ده معناه إن التجربة كمان نجحت، بس هي كانت محتاجة شوية تحديثات. طبعا ARPANET ما كانتش الشبكة الوحيدة اللي ظهرت، بالعكس ظهرت بعدها شبكات تانية زي شبكة راند الشبكة العسكرية اللي موجودة في أمريكا، وشبكة MBL وكانت شبكة تجارية بريطانية تبع المختبر القومي للفيزياء، وشبكة علمية موجودة في فرنسا اسمها سيكلادس. وجود الشبكات دي وكمان وجود احتياجهم لبعضهم دعا إنه الشبكات دي تتوحد مع بعضها وتجتمع مع بعضها. فعلشان الشبكات دي تعرف تعمل كده ابتكروا حاجة اسمها بروتوكول علشان يجمع ما بينهم. هتيجي هنا وتسألني يعني إيه بروتوكول؟ هقول لك بكل بساطة إن البروتوكول هو عبارة عن نظام سير قوانين بينظم عمل شيء معين. يعني الفرق بين أي بروتوكول والتاني زي الفرق بين القوانين والعادات اللي موجودة في مصر أو القوانين والعادات اللي موجودة في الهند. وعشان ابسط لك الموضوع اكتر، لو انت من متابعين اخبار فيروس كورونا هتفتكر ان في دايما كلمه بتتكرر كتير اسمها بروتوكول العلاج. اهو الكلمه دي بقى بتلخص كل الجمله اللي انا قلتها قبل كده، لان بروتوكول العلاج معناه نظام العلاج اللي انت المفروض تمشي عليه والحجر الصحي في حاله لو انت لا قدر الله اتصبت. علشان احنا نجمع الشبكات اللي قلنا عليها من شويه دي ببعضها البعض احتاجنا بروتوكول عشان يجمع ما بينهم، والحل كان في استخدام بروتوكول اسمه TCP/IP. ما تقلقش، ما تخافش من المصطلحات، انت مش محتاج تعرفها، ولو انت برضو عايز تعرفها فانا سايب لك المصادر تحت فيها تفاصيل اكتر. المهم لما احنا قدرنا نجمع الشبكات دي اتولد مصطلح الانترنت. انت بقى كده تعتبر حضرت الولادة من اول صرخة. ده كده الانترنت من البداية خالص. طبعا وجود مجموعة شبكات متصلة بعضها ببروتوكول سهل على واحد اسمه راي تيمنسون سنة 1971 انه يخترع نظام البريد الالكتروني. الله، هو انت مش قلت لنا في الحلقة اللي فاتت ان اول خدمة بريد الكتروني مجانية في العالم كانت هوت ميل اللي اخترعتها مايكروسوفت سنة 1996؟ ايوه، انا كان قصدي اول خدمة بريد الكتروني مجانية تطرح للناس العامة اللي زينا. لكن في الفترة دي اللي راي تيمنسون اخترع فيها البريد الالكتروني كان معمول بس للناس اللي شغالة على شبكة ARPANET والشبكات التانية والعملاء والموظفين بتوع الشركات بس. وكانت الخدمة دي طبعا هي الخدمة الأكثر استخداما على شبكة ARPANET. كان بيستخدم الخدمة دي تقريبا 3/4 الناس اللي بيستخدموا شبكة ARPANET. المهم شبكة ARPANET فضلت تكبر وتوسع، ومع التوسع ده ابتدت تظهر فيها مشاكل كتير، والمشاكل دي تتعالج والشبكة تكبر أكتر ويظهر فيها مشاكل تانية وتتعالج، وعلى هذا المنوال. ده خلى كده بحلول 1980 وزارة الدفاع الأمريكية تبص لنفسها كده وتقول كده بينها وبين نفسها إن هي حققت هدفها. قدرت بالفعل إن هي تجمع كمبيوترات موثوقة في أماكن مختلفة متصلة ببعض علشان تقوم بوظائف وتتبادل بيانات حتى لو حصلت أي كوارث على الأرض. اكتشفت إن هي ما عملتش كده وبس، لأ، دي اخترعت الإنترنت اللي هو يعتبر دلوقتي العمود الفقري والأساسي للي احنا بنعمله ده دلوقتي. وعلشان كده ده خلاها يعني تتخذ خطوة صعبة شوية، إنهم يتخلوا عن شبكة ARPANET ويلغوها خالص. بس الشبكات التانية اللي هي كانت بتشكل الإنترنت فضلت موجودة ومتصلة ببعضها. طبعا كل اللي احنا قلناه ده الإنترنت. هتيجي انت بقى وتسألني الله، طب والمواقع والشات وكل اللي حصل ده كله ايه ده؟ مش ده الانترنت ولا ايه يا متعلمين يا بتوع المدارس؟ هيجوا المتعلمين بتوع المدارس بقى يرد عليك ويقولوا لك اللي انت بتستخدمه ده مش الانترنت اصلا. ايه؟ Fuck society. تعالى لي بقى كده علشان اقول لك بقى الحياه الصادمه. لك لا خليك انت، تعالى لي الناحيه التانيه. حلو كده. هو بص، مبدئيا كده كل اللي انت بتعمله ده، المواقع والفيس والتويت وكل ده، اسمه الويب. طب لا مؤاخذه يا استاذ كده بقى، ايه الفرق بين الانترنت والويب؟ الويب هو خدمه من الخدمات اللي بيقدمها لك الانترنت، زي خدمه الرسائل والبريد الالكتروني اللي اخترعها تيمنسون كده. الويب اصلا اخترعه عالم اسمه السير تيم بيرنرز-لي. اخترعه لسبب علمي بحت، ما كانش يعرف ان هو هيوصل للمرحله دي. الحكايه كلها حصلت في مركز سيرن. مركز سيرن اللي هو بيختص بدراسه الجزيئات ونشاه الكون،
تيم برنرز-لي كان عالم فيزياء وشغال في المركز ده، والى جانب ان هو كان عالم فيزياء كان برضه مبرمج. تيم برنرز-لي لما كان شغال في مركز سيرن ما كانش عارف مين بيعمل ايه وبيشتغل على ايه وشغلانته ايه، ما كانش عارف اي حاجه خالص. طبعا تيم برنرز-لي قرر باذن من مركز سيرن انه يكتب برنامج ينظم المواضيع دي. البرنامج عباره عن ايه؟ بيحتوي على مجموعه صفحات وبروفايلات للناس اللي بتشتغل في المركز وشغلانتهم ويعملوا ايه وايه البرامج اللي بيستخدموها وكاريرهم كله. كل عالم او شخص شغال او برنامج كان معمول له بروفايل بيعرف تاريخه كله. كل كلمه بتتكرر كان الكلمه دي يبقى ليها مثلا بروفايل خاص، ولما تضغط عليها كانت توديك للبروفايل بتاعها اللي بيشرح معناها. هو من الاخر اخترع نظام اللينك اللي هو تدوس عليه مثلا في صفحه المصادر مثلا يوديك للموقع. بس كلمه لينك دي كده اسم دارج بيني وبينك، هو كان اسمها هايبر تكست. والبرنامج ده كان بيستخدم جوه مركز سيرن بس. البرنامج ده كده كانوا بيستخدموه كده بينهم وبين بعض ايه، محلك سيرن كده. علشان كده تيم برنرز-لي قرر باذن من مركز سيرن ان هو ينشر الاختراع ده علشان يوصل بين كمبيوترات العلماء اللي موجودين في انحاء العالم. تيم برنرز-لي ما اخترعش الهايبر تكست او اللينك بس، لا ده اخترع ال HTTP وال URL وال HTML. تعالى بقى افصص لك العناوين دي بقى عنوان عنوان. خش على اي موقع ودوس في اي حته كده كليك يمين واختار كلمه انسبكت، هتلاقي كلام كتير جدا كده ظهر قدامك. الكلام ده عباره عن اكواد ال HTML اللي الموقع اتبنى بيها. عنوان الموقع اللي انت بتكتبه فوق اسمه ال URL اللي هو www.اي-حاجه.com مثلا، وال HTTP اللي هي موجوده في اول ال URL دي هي مجموعه من البرامج بتستخدم لقراءه المستندات اللي فيها روابط. ساعات تقدر تشوفها HTTPS ودي النسخه الاكثر امانا. تيم سمى الاختراعات اللي هو عملها دي كلها www او اختصارا World Wide Web او الشبكه العنكبوتيه. اشمعنى شبكه عنكبوتيه؟ ليه مش شبكه فراشيه ولا محليه ولا مهلبيه ولا اي حاجه؟ سموه يا سيدي شبكه عنكبوتيه عشان الشكل ده. المنظر اللي قدامك ده هو ده الويب سيادتك. النقط دي هي المواقع والمعلومات اللي حضرتك بتستهدفها او عايز توصل لها، والخطوط اللي ما بينها دي هي اللينكات. طبعا الويب ساعتها برضه ما كانش زي اللي انت بتستخدمه دلوقتي، كان عباره عن شاشه سوداء كده مليانه روابط وكلمات ونصوص ولينكات لونها اخضر بيستخدمها المحترفين بس. ما كانش فيه لا صور ولا فيديوهات، كلها عباره عن اكواد خضراء كده قدامك انت اللي بتترجمها. لحد ما جه مارك اندرسون سنه 1993 وابتكر اول متصفح يترجم الاكواد لصور وفيديوهات مرئيه وبطريقه تقدر الناس العامه اللي زيي وزيك يستخدموها. اسم المتصفح ده كان موزايك. بعدها بحبه جاء نفس الراجل واخترع متصفح اسمه نيتسكيب. فاكرين نيتسكيب؟ وانت ما اتفرجتش على سلسله وادي الابتكار اللي كانت بتيجي على ناشونال جيوغرافيك، فيضطر دلوقتي تروح لباباك وتساله ايه هو نيتسكيب نافيجيتور. نيتسكيب كان بيستخدمه تقريبا 90% من الناس اللي بتخش عليه. وطبعا اللي كانوا بيستخدموا الويب في الوقت ده كان ساعتها الانترنت بيشتغل بخطوط التليفون او الدايل اب. اسال باباك برضه، اي حد مثلا كان بيستخدم الانترنت وكان يجي حد في الناحيه التانيه يرفع سماعه التليفون او التليفون يرن، كانت تبقى مصيبه لان النت كان بيقطع. لو انت مش متخيل تعال افكرك. زمان ارجع كده للماضي، فاكر لما انت كنت بتستحمى بالدش كده زمان وتظبط الميه السخنه على الميه الساقعه كده وتظبط حالك، ويجي واحد بعد عنك رزل يقوم فاتح حرفيه المطبخ عشان يغسل تفاحيه؟ او بص شايف منظرك عامل ازاي؟ هو ده بقى نفس الشعور بقى. اتربينا عالشعب وكبرنا بنسأل عالشعب. طبعا ده كان زمان ايام الدايل اب ده، دلوقتي الموضوع اتغير بقى متطور شويه. طبعا هو ده بقى الويب اللي احنا بنتصفحه. الويب بقى بدأ يتطور لحد ما وصل للمستوى اللي احنا فيه ده، وابتدت شركات كتيره تدخل فيه وبقى بيزنس ضخم جدا، وده اللي خلى الويب يوصل للمستوى اللي احنا فيه ده دلوقتي. ده بقى اللي يخلي السؤال الذهبي ينطرح: حياتك كانت هتبقى عامله ازاي لو ما كانش الويب تم اختراعه اصلا؟ ده اللي انا مستنيه انت تجاوبهولي في الكومنتات تحت. طبعا انصحكم في الحلقه دي بقراءه روايه WWW للكاتب احمد خالد توفيق الله يرحمه. الكتاب متوفر في الاسواق ومتوفر في الانترنت في صوره اجزاء منفصله تقدر تحملها. طبعا الروايه برشحها لجميع الاعمار. طبعا تدور احداث الروايه حول شخصيه غريبه جدا عايشه داخل اجهزه الكمبيوتر وبتقابلها احداث شيقه. الشخصيه دي فيروس كمبيوتر. هي مش روايه يعني، هي عباره عن سلسله قصص زي ما وراء الطبيعه كده، بس دار كيان النشر جمعتها في كتاب واحد. هتحس فعلا ان هي مغامره ان انت تعيش مكان فيروس وتشوف الاحداث اللي هو بيشوفها ازاي، الحاجات اللي احنا بنعملها في الفيروسات على الكمبيوتر بتوصله ازاي. طبعا روايه اكتر من رائعه، ارشحها لكم. هسيب لكم لينك التحميل تحت في الديسكريبشن او اماكن بيعها تحت. في النهايه ده كان كل حاجه. ارجو ان انتم تكونوا استفدتوا واستمتعتوا. تدوسوا زرار اللايك، تشترك في القناه لو انت مش مشترك، تكتب لنا تعليق حلو لان ده اللي بيشجعنا ان احنا نستمر. ولو عايزين نعمل مواضيع معينه تقدروا تكتبوا لنا المواضيع دي في التعليقات واحنا هندرسها ونحاول نعمل فيديوهات عنها.
واحب اشكر الدايركتور اللي دعمني في الحلقه دي، اختي فرح، وسلام.